انتهى الكلام بعون الله في يوم أمس بالجوازم، موجز سريع ملخص. وقال الجوازم تنقسم إلى قسمين. القسم الأول ما يجزم فعلا واحدا، وهي لم ولما، لم وألم، ولما وألم، ولا الناهية، ولام الأمر والدعاء. هذا ما يجزم بالنسبة ما يجزم فعلا واحدا. ثم قال ما يجزم فعلين، حرف متفق عليه اللي هو إن مخففة جازم مخففة، يجزم فعلين. الأول فعل الشرط والثاني جواب الشرط، ما يجزم فعلين، هذا متفق عليه. واسم أيضا متفق عليه اللي هو ما، مهما، أليس كذلك؟ وحيثما، وكيفما، وإيانا، وأين، نعم، ولا حتى لا، لا حتى لا، حتى ناصبه، وبلي، أي، وإذ بالشعر خاصة، إذ بالشعر خاصة، وإذ بالشعر خاصة. هذا ما اسم متفق عليه. فإذا أصبح عندنا حرفا متفق عليه وأسماء متفق عليه. الحرف المختلف فيه إذ ما، هذا حرف مختلف عليه وما للمصنف على الأصح. ثم اسم مختلف فيه وهو مهما، وأيضا قال المصنف ماذا على الأصح إنه ماذا اسم. فإذن هذه جوازم الفعل المضارع التي تجزم فعلين. فبالنسبة التي تجزم فعلين أصبحت عندنا أربعة أقسام، حرف متفق عليه واسم متفق عليه، هذان قسمان، ثم حرف مختلف عليه العفو واسم مختلف عليه. انتهى الكلام بالجوازم. إن شاء الله يوم السبت اختبار النواصب والجوازم حتى نفرق بصورة جيدة كيف نميز ونفرق بين الجوازم وبين النواصب. واضح إن شاء الله؟ السبت امتحان، يعني الدرس هو عبارة عن اختبار. واضح إن شاء الله؟ قال المرفوعات، وهذه المرفوعات التي يذكرها المصنف كلها سوف تأتي على شكل عناوين، كلها تأتي على شكل، وهذا موجز سوف يقدمه. قال واحد الفاعل من المرفوعات، واحد مثاله قال حضر محل الشاهد حضر إلى المسجد. فإذن المرفوع الأول هو باب الفاعل حضر محمد، ومثال آخر قام زيدون. فإذن هذا المرفوع الأول الفاعل، وهو الذي عادة يلي الفعل، ويقول أبا البقاء الفعل والفاعل كالكلمة الواحدة، ولكن بابه واختصاصه مرفوعا. واضح إن شاء الله؟ ثم قال الفعل الفاعل الذي لم يسمى فاعل. الفاعل ثانيا الفاعل
لا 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 بس المفعول الأفضل سيدنا، المفعول الأفضل، المفعول الذي لم يسمى فاعل، المفعول الذي لم فاعله. عندما أنظر إلى المفعول الذي لم يسم فاعله وفاعله، لا بد من شيء في هذه الجملة. ماذا يريد المصنف في هذه الجملة؟ هكذا يقول فعلا ماضيا ضرب مبني للمجهول ضرب. ويفترض من المصنف أن لا يعطينا هذه الجملة إلا يقدم لنا مقدمة، وهذه المقدمة لابد أن نعرف كيف يبنى الفعل للمجهول حتى نقول المفعول الذي لا يسمى فعل. على سبيل المثال نأخذ الفعل الماضي، أصل الفعل الماضي قال ضرب محمد بكر، هذا فاعل وهذا مفعول به وهذا فعل. أيها المصنف هل تريد هذه الجملة؟ قال لا، أريد المفعول من كلامي على هذا، كلامي على بكر. واضح إن شاء الله؟ ماذا تريد؟ قال لو بني للمجهول ضرب يحذف الفاعل ويتقدم المفعول به. ضرب بكر، قال أريد هذا. فعندما أقول المفعول الذي لم يسمى فاعله، أريد المفعول الفعل المبني للمجهول، وأريد النائب الفاعل الذي كان بالأصل مفعول به فهو مرفوع. فإذا المرفوع الثاني نائب الفاعل، المرفوع الثاني نائب الفاعل هو بكر. واضح إن شاء الله؟ إذن المرفوع الأول هو الفاعل، المرفوع الثاني هو المفعول الذي لم يسمى، أو قول نائب الفاعل هو يريد هكذا. ثالثا قال المبتدأ والخبر. المبتدأ والخبر أيضا من باب المرفوعات. مثالها قال كل جملة تبدأ في اسم فهو تبدأ على الابتداء، سمى مبتدأ. فعندما أقول محمد صلى الله عليه وآله كريمون، فإذا قال محمد كريمون. فإذا المبتدأ والخبر من باب المرفوعات الثالث. نعم، من باب المرفوعات يعني الثالث هي. ثم قال رابعا اسم كان وأخواتها. اسم كان وأخواتها. أولا كان، صار، أمس، أصبح، ظل، بات، ما برح، ما فتي، ما زال، من فك. هذه كان وأخواتها. كان، صار، أمسى، أصبح، ظل، بات، ما برح، ما فتي، ما زال. عملها، ما هو عملها؟ قال عملها ترفع المبتدأ اسما لها، وتنصب الخبر خبرا لها. مثالها قال
صار الماء ثلجا. وكان بلي نعم كان إبراهيم مجتهد. فإذا ماذا يريد؟ قال أريد المرفوع إبراهيم والماء. فإذا اسم كان وأخواتها وعملها عمل واحد. كان صار أمس أصبح ظل بات ما برح ما فتي ما زال من فك. قال عملها ترفع المبتدأ اسما لها وتنصب الخبر خبرا لها. مثالها صار الماء ثلجا وكان إبراهيم مجتهدا. فالرابع قال إن وأخواتها. الخامس العفو إن بلي 1 2 3 4 5 لا نقطة واحدة. حسبنا هذه المبتدأ والخبر حسبناها نقطة واحدة. لماذا؟ مضمون واحد نجعل المبتدأ اسم مرفوع والخبر اسم مرفوع، فلا نجد تحصيل في التقسيم. ثم قال خامسا إن نعم أريد أن أتكلم عن إن وأخواه. إن لكن وليت ولعل إنه لكنه وكأنه تفيد التشبيه. كأن عملها تنصب المبتدأ وترفع الخبر. فعملها خلاف أو عكس كان وأخواتها تماما. قال إن محمدان فاضل. نعم فنريد فاضل. محل الشاهد. من يعطيني جملة أخرى بلي إن الله على كل شيء قدير. المجد ناجح. هذا محل الشاهد. إذن هذه المرفوعات التي ذكرها المصنف. نعم كملنا إن شاء الله. هذه الأساسيات بالمرفوعات. هذه الأساسيات تعتبر الأساس بالمرفوعات، وهو الفاعل من باب المرفوعات. حضر علي وقام زيد. قال ثم المفعول الذي لم يسمى فاعله أصله ضرب محمد بكرا، ضرب بكر. ثم قال ثالثا المبتدأ ورابعا الخبر. قال محمد كريم، فمحمد على الابتداء وكريم مرفوع على الخبرية. قال ثم اسم كان وأخواتها كان وصار وأمسى وأصبح وظل وبات. قال صار الماء ثلجا. الماء محل شاهد. وكان إبراهيم محل شاهد.
وإن وأخواتها إن لكن ليت وإلى آخره وإلى آخر أخواتها. قال هذه تنصب المبتدأ وترفع الخبر خلاف أو عكس عمل كان تماما. تقول إن محمدا فاضل وإن الله على كل شيء قدير، فمحل الشاهد هو قدير. هذه للأساسيات بالنسبة للمرفوعات. أما قال التوابع المرفوعات، توابع المرفوعات هذه كلها مواضيع سوف تأتينا إن شاء الله مفصلة، وإنما أعطانا كما أعطانا في بداية الكتاب عن المرفوعات والمعربات وإلى آخره. ثم قال التوابع. واحد النعت، اثنين العطف، وينقسم إلى عطف نسق وعطف بيان، ثم ثالثا التوكيد، ورابعا وأخيرا قال البدل. فإذا هذه التوابع أيضا كلها مرفوعة، أما النعيت يعني الصفة مثالها من يعطيني مثال صفة؟ حضر، أحسنت، زيد الفاضل. فإذا هذا محل الشاهد. الفاضل هو تابع لماذا؟ تابع للفاعل. اكتبوا قاعدة نحوية تقول النعت أو الصفة فإنها تتبع الموصوف في كل الأحوال من مفرد ومذكر ومؤنث ومثنى وجمع وجمع مؤنث سالم، والرفع والنصب والجار. فهي يعني النعت الصفة جزء من الموصوف تماما. فإذا عندما أقول حضر زيدون الفاضل، فزيد مفرد والفاضل مفرد. فعندما أقول حضر الزيدان ما أقول الفاضل، أقول الفاضلان. وعندما أقول حضر الزيدون الفاضلون، وحضرت الهندات الفاضلات، ومن رفع وجر وكل شيء. فإذا النعت يتبع المنعوت ويتبع الموصوف بكل أحواله، بالتفريد، بالجمع، بالمثنى، بالتذكرة، بالرفع، بالجر، بالخفض. انتهينا إن شاء الله. زين. قال ثم العطف أيضا من المرفوعات، وهو ينقسم إلى قسمين. القسم الأول عطف نسق، والآخر عطف بيان. أنا سوف أعطيكم عطف بيان فتفهموا عكس المطلب، فتفهموا عطف النسق.
ما هو عطف البيان؟ عندما أقول سافر محمد أبو القاسم، هذا بيان يريد أن يوضح من هو محمد. واضح إن شاء الله؟ فعندما أقول سافر محمد أبو القاسم أو سافر أبو القاسم محمد، فهذا يسمى عطف بيان. أو مثاله الذي جاء به بالكتاب، قال سافر أبو حفص عمر. فعندما أقول أبو حفص أريد أن أبين من هو، قال عمر، فهذا يبين ويميز هذا البيان السابق، فسمي بعطف بيان. أما عطف النسق فأقول سافر محمد وخالد، سافر محمد وخالد، فهذا عطف نسق. سافر محمد وخالد، هذا نسق وهذا بيان. ثم يقول قرأت مثل كتاب ومجلة، عطف نسق ثم عطف البيان. نعم، كملنا إن شاء الله. إذن على كل حال العطف النسق واضح. عندما أقول محمد وخالد وزيدون وبكر وحضر محمد وركض محمد وخالد ونجح علي وفاضل وهكذا، هذا يسمى عطف نسق. أما عطف البيان، قال سافر أبو القاسم محمد، فعندما أقول محمد بينت من هو أبو القاسم. وعندما أقول سافر أبو حفص من عمر يبين عمر من هو أبو حفص. إذن هذا من باب المرفوعات وهو العطف، وهو على قسمين. ثم النعت، انتهى الكلام في النعت. ثم بقى عندنا قسمان، أحدهما التوكيد والآخر قال البدل. وهذه قلت كلها مواضيع إن شاء الله تأتي. الدلالة العرفية حتى لو واحد يريد يشتري مثلا، نعم، يرجع الدلالة العرفية أنه تبيين وبيان، وهناك نسق يعني حتى لا يريد يحير ويرجع. نعم. قال زارني من الأمير نفسه، فنفسه توكيد. من يعرف زارني الأمير نفسه؟ من يعرف؟ نعم، زار نعم، مبني على الفتح. زار، نعم، بعد زار، نعم، والياء ضمير، نعم، زارني يعني الياء نعم. والله أعلم أنه زارك، يرجع للمتكلم نفسه يعني. وهذه واضح. مراتية الماضي ميم طيب أكمل. نون من الآيات. شنو أكمل؟ أعرب من الأول. زار يعني فعل ماضي. نعم. والياء ترجع على ضمير هو. وهاي شنو هاي النون؟ زارني، ني يعني. ني. إنه أنا وأرنار زارني يعني جاني زارني.
أليس كذلك؟ من فاعل. من يعرف إعرابا مفصلا؟ أنتم الأنظار سلطت عليكم في المدرسة بأنه تعرفون النحو جيدا، فانتبهوا. فعندما يعني كأنما يلتبس علي الإعراب، ماذا أصنع؟ طالب التبس عليه الإعراب، يأتي إلى الجملة فيفسخها، يحللها إلى أجزاء، يقول زار، زار، فعل ماضي مبني على الفتح، نون الوقاية، تقل فعل من الكسر. قال والياء مفعول به مباشر للفعل، ياء المتكلم، والأمير هو الذي قام بالفعل، فاعل، الأمير فاعل مرفوع علامة رفعه الضم الظاهر على آخره، نفسه توكيد، نفسه توكيدية. مرات شوي بتنسدوه سبحان الله يعني واضح. حل بمجرد أن يلتبس عليك أمر الإعراب رجع الجملة إلى أصلها فتعرف ما هو زار وزارني. هذه نون الوقاية تكلمنا عنها أم لا؟ نون الوقاية وفائدة نون الوقاية سابقا تكلمنا أم لا؟ نون الوقاية، ملاحظة، اكتبوا ملاحظة، نون الوقاية هي التي تباشر الفعل وتقيه من الكسر، سميت بنون الوقاية. تقل فعل تقول ضربني وزارني ويضربني بالمضارع. فإذا انتهى الثالث، وأخيرا الرابع. بلي التي تباشر الفعل، تباشر الفعل وتقيه من الكسر، مثل تقيه. الاسم ممكن أن يجر، ذهبت إلى البصرة، ولكن الفعل لا يجر، وأريد أن أجره حتى أتكلم، أقول زارني، فبواسطة نون الوقاية. فلو قلت زار ولا توجد نون وقاية وأريد أن أنسبه لي فلا أستطيع. فإذا هي تسهل لي الكلام، هي تعطيني فرد نافذة لي وقاية الفعل من الكسر، فيقول زارني، تجعله مدخلا إلى الانتماء. ثم البدل أخيرا ورابعا. البدل ما هو المثال الذي أعطى؟ مثال بلي حضر علي أخوه فإذا من البدل ومن المبدول؟ هذا بدل. من؟ أخوك بدل. أحسنتم، بدل. نحن نتكلم بباب المرفوعات، انتبهوا، نحن نتكلم بباب فعندما قال أخوك ما هو علامة رفع؟ أحسنتم، الواو. لماذا؟ أحسنتم، لأنه من الأسماء الخمسة. الأسماء الخمسة ترفع وعلامة رفعها الواو، وتنصب وعلامة نصبها الألف، وتجر وعلامة جرها. أحسنتم. فإذا هذا بدل وهذا المبدول، فيتبعه بالرفع. وإن كان علي مرفوع على الأصل
بعلامة الرفع الضمة، وأخوك مرفوع على الفرع الذي خرج من الأصل ويرفع بالواو. كل شيء خرج عن العلامات الثلاثة، الضمة بالرفع والفتحة بالنصب والكسرة بالجر، فإنه يكون خارجا عن الأصل. وفي اللغة العربية هناك 6 خرجت من الأصل، 2 منهما أفعال اللي هو الأفعال ال5 والفعل المضارع المنصوب والمجزوم. وأما التي خرج من الأصل الأسماء ال5 والمثنى وجمع المذكر السالم وجمع المؤنث السالم والاسم الذي لا ينصرف، ثم الأفعال ال5 وفعل المضارع. هذه خرجت من الأصل، من أصل الإعراب. ما هو أصل الإعراب؟ بأنه يرفع بالضمة وينصب بالفتحة ويجر بالكسرة، وهذا الكلام سبق نوعا ما. ثم الآن أعيد ملخصا. دخلنا إلى باب المرفوعات، اتركوا الكتابة. دخلنا إلى باب المرفوعات، وقال المرفوعات كم؟ 7. بالأصل 7 ثم 4 من الفروع. أولا قال باب أحسنتم، باب الفاعل، والفاعل مرفوع سواء كان على الأصل بالضمة أو سواء كان على الفرع بالواو أو الألف. فعندما أقول بالواو الأسماء ال5 وجمع المذكر السالم، وعندما أقول بالألف المثنى. والثاني قال الفعل الذي لا يسمى فاعله أو النائب أحسنتم، النائب الفاعل الذي يأخذ، وفيه كلام إن شاء الله يأتي. الثالث قال المبتدأ فالمبتدأ مرفوع والخبر أيضا مرفوع. ثم قال اسم كان وأخواتها أحسنتم، فإنه أيضا مرفوع بالضمة. ثم قال خبر إن، لأنها إن مشبه بالفعل ويعمل خلاف كان، عكس كان ترفع الأول وتنصب الثاني، وإن تنصب الأول وترفع هذه 5. ثم ماذا قال؟ بلي التوابع. قال من التوابع 1 بلي النعت، يعني الصفة النعت. وقلنا النعت أو الصفة تتبع الموصوف بكل أجزائها وكل أنحائها وكل أشكالها. زين، فإذا كان مفرد فهي مفردة، إذا كان مثنى فهي مثنات، إذا كان جمع مذكر فهي جمع مذكر، وإذا كان جمع مؤنث فهي جمع مؤنث، وهكذا. ثم قال التابع الثاني البدل، وقسمه إلى قسمين. القسم الأول قال بدل نسق، والقسم الثاني قال بدل أحسنتم. ثم العطف، وقال العطف ينقسم إلى قسمين: عطف بيان وعطف نسق. فقال عطف النسق مثلا حضر أو سافر محمد وعلي، وعطف البيان مثل سافر أبو حفص عمر أو أبو القاسم محمد، وهكذا. ثم قال البدل أو التوكيد أم البدل، أيهما، على كل حال التوكيد. ثم قال التوكيد إذا تقول مثلا زارني الأمير نفسه مرفوعة لأنها توكيد تابعة إلى الفاعل وهو الأمير. ثم أخيرا وليس آخرا قال البدل مثاله حضر علي أخوك. كيف نعرف؟ فعلي فاعل وأخوك بدل عن الفاعل الذي هو علي. من يعرف؟ حضر فعل ماضي مبني على الفتح، انتهى. علي فاعل، علي هو الذي حضر. نعم، أكمل. نعم، علي حضر علي أخوك. حضر علي. نعم، علي فاعل. أكمل. لا أريد إعرابا مبتورا. فاعل مرفوع علامة رفع الضمة الظاهرة على، لماذا؟ حتى نميز. تأتينا أسماء مثلا مقدرة، عندما أقول مثلا حضر موسى وعيسى، فهذه مقدرة، فلا بد أن تعرف إعرابا مفصلا. علي فاعل مرفوع علامة رفع الضمة الظاهرة على آخره، نقطة، انتهى الإعراب. ثم أخوك
بدل. أحسنتم. بدل مرفوع. وعلامة رفعه الواو. أحسنتم لأنه أحسنتم لأنه من الأسماء الخمسة. أحسنتم. وبعد أحسنتم لأنه تذكرون إن شاء الله لم تكونوا قد نسيتم ذلك. تشترط في الأسماء الخمسة 4 شروط. أولا أن تكون مفردة، وأن تكون مكبرة، وأن تكون مضافة أبوه أخوه، وأن تكون مضافة لغير ياء. إذا توفرت هذه الشروط فإنها تعرب بالحروف، وإذا انخرم شرط من هذه الشروط فإنها تعرب بالعلامات، أما المقدرة وأما الظاهرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.